من يعرف عمان عاصمة الأردن يعي أنها تتربع على 7 جبال صخرية رئيسية، ومنها استوحى الجناح الأردني في إكسبو 2020 دبي شكله وتصميمه، حيث يتميز الجناح الأردني بالممر الصخري الذي يعد بوابة مدينة البتراء، وهو ما يدهش الزوار من خلال تصميمه من السيق، حيث كل خطوة يخطوها الزائر في السيق تأخذه في رحلة مع المؤثرات والأصوات. تميزت المشاركة الأردنية في هذا الإكسبو بالتكنولوجيا التي وجدت في هذا الجناح، مثل تقنية الفي ار التي تعرض أهم المناطق السياحية في الأردن، تقنية الهولوجرام لإطلاق القمر الصناعي الأردني من خلال مؤسسة ولي العهد سيد حسين، من خلال الشاشة التفاعلية أو الشاشة الخرزية الموجودين نحن بها حاليا، والتي تميزت أيضا باستعراض للأهم المناطق السياحية باستخدام الطاولة التفاعلية أو الانتراكتيف سكرين أو الانتراكتيف تيبل، التي تعرض أهم القطاعات الموجودة في الأردن، مثل قطاع السياحة، القطاع الطبي، القطاع التعليمي، القطاع الاستثمار، الاقتصاد. جناح يمزج بين العمارة وفن الوسائط، ويجمع بين المجتمع الشاب المرن ومهد الثقافة، بالإضافة إلى المنتجات المعروضة من إبداع حرفيين أردنيين ترمز للهوية والحضارة الأردنية. طبيعة متنوعة وآثار مبهرة مستوحاة من حضارات البتراء يستمتع بها الزائر عند دخوله الجناح الأردني. شمس المرزوقي لمركز أخبار قنوات أبو ظبي من إكسبو 2020 دبي.